السلام عليكم، مرحبا بكم والف مرحبا في فيديو جديد على قناتكم عالم نزهه المتنوع. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، احسن الظروف، وما ناقصكم حتى خير نتوما وعائلتكم وحبابكم، كل ما عز عليكم. نبداو الفيديو ديالي ما بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. غادي نشارك معكم اخوتي كرتونة رمضان شنو اللي زدت فيها، ولكن قبل ما نشارك معكم شنو زدت فيها غادي نذكركم بالتحدي هذا ديال 660 درهم، التحدي ديال الاواني د رمضان ولا الفروماج ولا الاسماك، نقدروا نديروا بها جليبات، حويجات العيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم كل واحد غادي يدير بها داكشي اللي واقف عليه. هنايا غادي نحط واحد 17 درهم. قلت علاش لا ما نشاركش مع خوتي، نحفزهم ونعطيهم الطاقة الايجابية باش حتى هما يتفكروا القريعات ديالهم، يتفكروا التحديات ديالهم. غادي ننزل في هذا التحدي هذا ديال الاواني، وغادي ننزل في التحدي ديال 2000 درهم اللي شاركت معكم في القناة. ها انتم هنا حطيت 17 درهم. غادي ندوز لديك الخانات السطر الاول، وغادي نكمل هذاك السطر الاول كامل. عندي فيه 16 درهم غادي تجيني تما، غيبقى لي درهم. غادي ندوز للسطر الثاني وغادي نسطرو. ها انتم اخوتي كلشي معكم الشفافية، وان شاء الله اللي خديته غادي نشاركو معكم. نتمنى غير تكملوا لي الفيديو حتى الاخر، نتمنى من كل قلبي يعجبكم حتى نتوما تحفزوا وديروا التحديات اللي تنفعكم ان شاء الله. تحديات صغيرة كنحققوا بها اهداف اللي هي كبيرة، ولا على الاقل نعيشوا كما كيقولوا نعيشوا مستورين، ناخذوا شي حاجة هكا فوقيتها في كرتونة رمضان، نزيدوا فيها داكشي اللي خصنا اولا المعينات اللي غادي نحتاجوهم. بالنسبة اللي ما عندهاش العجانه وبغات تاخذ العجانه تاخذها، انا شاركت معكم الاثمنه ديال العجانه في اواني شعيب. واللي بغات تشري شي طحانه كهربائية، ال batteur، اي حاجة بغيتوها، ولا السوبيره د الحريره وزليفات ديالها، المهم راه بزاف عطا الله ما يتشرى. ولا ناخذ بها الاسماك، ناخذ شوية د الكروفيت، شوية د الكالامار، شوية ديال الفروماج، شوية هذا. مهم كل واحد والاحتياج ديالو، كما كتعرفوا نقطة نقطة كيحمل الواد. هنايا كنحطوا مرة درهم، مرة 2 دراهم، مرة 5، مرة 10. هذا التحدي ديال 2000 درهم. ها انتم اخوتي غادي نشاركوا معكم. غنزل هاد 20 درهم وكنقرب لكم باش تشوفوا الجدول. اي حاجة نزلتها راه كنشاركها معكم. بسم الله، الله يحضر البركة، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي امين. ها انتم غادي نمشي نيشان، غادي ندير كروه على 20. دائما كنستعمل هذا اللون هذا، المبالغ اللي كتكون كبيرة من 20 درهم 10 دراهم كندير هذا اللون هدايا. ها انتم اخوتي. وهنايا غنذكركم التحدي هذا ديال 5000 درهم بالنسبة للتحدي ديال العيد الاضحى، ولا المهم غديروه ان شاء الله الحاجة اللي بغيتو. راه اللي غادي يدخل يقول لك فين حنايا وفين رمضان. رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم ما باقي له شهر و9 ايام ولا شهر و8 ايام على حسب وقتاش غادي télécharger لي هذا الفيديو وننزلو. راه ما بقى والو ان شاء الله يا ربي، رمضان على الابواب. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. هنا البنات غادي ندوز نشارك معكم كرتونة رمضان او قفة رمضان. انا دايرها هنايا كما شاركت معكم في البداية، دايرها في هذه القفه ديال الدوم. ها انتم نشارك معكم شنو كان عندي فيها. الطون ها انتم كنت شاركتو معكم. هنايا هاد الشعرية ديال الروز، مطيشه، الشوكولات، ال flan، عندي فيها العدس الحمراء. المهم راه كنت شاركت معكم بالنسبة لزيت العود والزيت الرومية، زيت الاخرى عادية راه عندي محطوطين في البلاكار. المايزينا، اي واحد غادي يدير اللائحة قبل ما نديروا الكرتونه رمضان، نديروا اللائحة وعاد كنبقاو نحطوا داكشي ونضربوا عليه. راه ما يمكنناش حنايا غير نشوفوا كرتونة رمضان ونبقاو نتقداو غير هكاك بحال اي واحد. راه كل واحد والاحتياجات ديالو، كاين اللي كيدير المعسلات وكاين اللي ما كيديرهمش. انا بالنسبة لي ضروري ان شاء الله الرحمن الرحيم كنديروا الشباكيه والصفوف اولا سلو، هادو عندنا حنا ضروريين واساسيين. عاد من بعد يمكننا نديروا البريوات ونديروا المملحات. المهم هاد المعسلات كنديروهم، كنديروا الشباكيه وكنديروا الصفوف ونديروا المملحات. كاين اخوتي اللي كياكل المملحات، كاين اللي لا. المهم كل واحد كيدير داكشي على حسب الاسرة ديالو، شنو كتاكل وشنو ما كتاكلش، وكيتقضى على داكشي اللي غادي يوجد ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لي انا كندير الصفوف والشباكيه كما قلت لكم ضروريين. هادو عندنا التمر، هادشي اساسي، والبيض والحريره ما كنديروهاش يوميا. ومن بعد كنبقى ندير انا كل نهار اورتقو، كل نهار شنو كندير، مرة كندير ميني بيتزات، مرة كندير بيتزا كبيرة، مرة نديرو بسيطلات صغار، مرة نديرو الرغيفات. ما كنديرش انا داكشي كله في نهار واحد ويبقى لنا داكشي يتلاح ولا يضيع ولا شي حاجة، لا انا كل نهار كندير حويجه من هادشي ديال المملحات. ندوز نشارك معكم اخوتي شنو ضفت في الكرتونه ديالي ديال رمضان. هنايا اول حاجة هي زريعه الكتان 250 غرام دايرة 5 ديال الدراهم. هنا هذا إلان حتى هو 5 دراهم 250 غرام. هذا الخل هذا الحمار حيت كنحتاجوه في الشباكيه، ملي كنكونوا كنعجنوا الشباكيه كنحتاجوه. داير 3 ديال الدراهم هاد القرعة هذه الكبيرة. هنايا كما كتشوفوا الزنجلان، هانتوما غادي نحاول نقربوا لكم. شوفوا الزنجلان تبارك الله ما شاء الله، الزنجلان اللي هو نقي غزال هذا، غير غادي نغسلوه ان شاء الله ونحطوه في الشمس وغادي نقيوه، راه ما فيهش بزاف ديال النقا، المهم ضروري خصنا ندوزو يدانا فيه وصافي. بالنسبة للثمن ديال الزنجلان داير 660. انا كنت خديت 2 كيلو حيت خديت حتى الوالدة ديالي واحد كيلو مع ديالي، وحسبوا لي ب 1300 يعني 650 الكيلو. كما كتشوفوا هاد الزبدة هذه ديال التوريق ولا مارغرين ديال التوريق، هذه النوع هذا اطلس ديال 500 غرام ديال نص كيلو، كيطيح شوية اقتصادي. الثمن ديال اخوتي دايرة 13 درهم اللي هي 260، جوج كيجيو ب 520 اللي هي 26 درهم. هذا من باب الاقتصاد، هذه راه كطيح اقتصادية على خدينا وحده ديال 250. هادو ان شاء الله كنحتاجوهم في الشباكيه، بزاف ديال الحويجات ضروري يكونوا عندنا. هنايا خديت هاد الفرomاج هذا ديال الساندويش، هذا الحمر داير 18 درهم فيها 24 حبه. ها انتم اخوتي ضروري بنادم مرة مرة كيبغي ينوع، كنديروا شي خبيزات هكا معمرين ولا ساندويتشات. المهم راه نتوما عارفين تبارك الله رمضان راه هو ديال الشهاوي، كيبقى بنادم كيتشهى، ضروري خصنا نديروا شي حويجه هكا لمالين الدار. هانتوما خوتي هنا كاينه الزبدة هذه ديال القنيطره، خديت هنايا كيلو، راه كل وحده فيها 450. المهم هما كيحسبوه كيلو ولكن راه كيلو كيجي ناقص 450 غرام. هانتي كل وحده فيها 450، هما كيحسبوا هذه الثمن ديال نص كيلو ملي كنجمعوهم بجوج كيلو، ولكن هو راه ما كاملش. بالنسبة لهاد الزبدة هذه ديال الشركة ديال الحليب ديال القنيطره دايرة 1240 62 درهم. هنايا كما كتشوفوا خديت هذا المزهر، هذا مزهر بالعمري، هذا الكبير هذا فيه 75 سنتيلتر داير ب9 ديال الدراهم. هاد الماركة هادي مزيونه كتعطي النسمه زوينة في الشباكيه. هادي كانت اخوتي هي التقضيه اللي زدت هنايا في كرتونة رمضان ولا في قفة ديال رمضان، انا دايرها هنايا في القفه هادي ديال الدوم. ومازال ناقصني شي حاجات هنايا، غادي نزيد ان شاء الله السكر هذا ديال القالب باش ندير به ان شاء الله الرحمن الرحيم العسل. خصني الطحين بياض، الفينو، السميده، الفرماج الموتزاريلا ولا الفرماج الاحمر. المهم انا هادشي هذا راه دايرة لائحة، اي حاجة خديتها راه كندير لها الكروه باش ما رجعش ناخذها مرة اخرى وصافي. بالنسبة للاخوات اللي مازال ما بدات كرتونة رمضان، راه هذا الوقت اختي غير بدا كرتونة رمضان ان شاء الله غادي تنفعك. اي حاجة درتيها في الكرتونه ولا في الركينه ديالك راه غادي تنفعك ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا هادشي اخوتي كنقولوا للناس اللي دراوش، الناس اللي بحالي بحالهم، الطبقة اللي بحالي مني وليكم، حنا مع الناس دراوش. لا حيدتي عليك شي حاجة ونقصتيها عليك ان شاء الله غتصيبها بحال دراهم الحلال. الناس اللي عندهم مدخول يومي اللي هو قليل، الناس اللي عندهم مدخول شهري راه حتى هما كل شهر كيحيدوا شوية، حيت الله يحسن العون كلشي غلا. بالنسبة للطريقة ديال الاحتفاظ، بالنسبة للزبده غادي نديرها ان شاء الله في المجمد، والزنجلان اللي خافت يوقع له شي حاجة ديرو تا هو في المجمد، ولكن انا راه ما عنديروش في المجمد، راه ما كيوقع له حتى شي حاجة. راه مول الحانوت كيكون عنده غير في الخناشي راه كيبقى هو هو. يلا البنات نخليكم في رعاية الله والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.